FM، الكلمة ليك. on est entre deux choix، معناها لجنة برلمانيه، راك تعرف التعقيدات نتاعها باش تصير التصويت وكذا، قبلها 3 شهور ما عملنا تحقيق لما كانت بعضها. donc احنا peut-être باش معناها اكثر الراي انه نوافق معناها من ثلاثة اربعة خمسة نواب يكونوا معناها يمثلوا العديد من الكتل، يتصلوا هما معناها معروفين في انهم شخصيتهم الاعتباريه، يتصلوا بالوزراء العدل والدفاع ورئيس الحكومة ووزارة وزير الداخلية باش يحاولوا يشوفوا معاه الموضوع هذا. باش تكونوا لجنة نتاع نواب معناتها للنظر في الموضوع هذا. من نواب، normalement اليوم نص النهار عندنا جلسه باش نشوف الموضوع هذا. باش تقابلوا وزير الدفاع ووزير العدل. في اطار الجبهة البرلمانية التقدمية ونحاولوا نصل الى كتل اخرى. Cap FM، الكلمة ليك.